لطيف، الطف منها ما في. ارجع احكي لطيف كمان مرة. يلا. هو عمره اجى هون لا؟ لا. ليش هيك ميت الموقف؟ لانه هو ماخذ شايف كل اللي حواليه. طب خلص ارتاحوا لنا برا اكيد انتم. طب يا حرام هذا هيك وسخ حاله. شو مشكلة هسه بالنظافة جميعا. مالك يا حبيبي؟ عشو بتهجم؟ في شيء شايفه غلط يا عمي؟ شو بدك تسوي؟ بدنا نعطيه حبة دود ونقص له اظافر. حبة دود وقص اظافر بس. بس ولا شيء. بس هو زي ما قلت لك يعني بس كوي مش ضعيف. جماعة ما تحكي لي كوي. بس امسكي، بس امسكي. امسح امسح السريع. انا ماسك منيح يعني ان شاء الله. طب اعطيني حبة. ماسك اعطيني حبة. ثواني شوي. طب بدي تمسك مثلا هان، تمسكها كيف ماسكه منيح منيح. لا كوكو. ثواني ثواني ثواني. الباب مسكر. سكر سكر الباب. منيح منيح منيح. منيح ايش لحالها؟ ايوه. مش مش. لا لا لا. شوي بس. تمام صح؟ ماسك. يلا. طيب خلص خلص خلص. هاي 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 ايوه. مش مش no مش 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 مش. شو بس خلينا ننظف له الوسخ اللي عليه. بسرعة يلا، ما هو بعيد عنك. مش مش. ايوه. بدك تضرب من وراي؟ مش مش. بس هاي. انا بتهرش. انا هي مع ستريس جاي.